السلام عليكم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا لا بارتي 2 ديال لي فونكسيون اكسبونونسيال، وبالضبط غادي نشوفوا لي ليميت فوندامونتال مع لا فونكسيون ديريفي دو لا فونكسيون اكسبونونسيال. دونك بالنسبه لي ليميت فوندامونتال دونك نبداو على بركه الله. دونك حنا شفنا في لا فيديو الاول ان لا كورب دو لا فونكسيون اكسبونونسيال فراه هو على هذا الشكل. بالنسبه للناس اللي ما شافوش لا بروميير بارتي راه نخلي لكم الرابط الفوق، دونك حاولوا تشوفوا لا بروميير بارتي الاولى عاد باش تشوفوا لا دوزيام بارتي. دونك بالنسبه لا فونكسيون اكسبونونسيال دونك نبداو بلي ليميت. هاد لا فونكسيون اكسبونونسيال هي اللي متلاب بالازرق، هذه اللي متلاب بالاحمر هي لا فونكسيون ال. دونك الا شفنا هنايا كون اكس طون موال لانفيني، يعني في هذه الجهه هذه ملي كيمشي اكس لهاد الجهه هذه لا فونكسيون اكسبونونسيال هي كتشوفها كتقرب من محور الافاصيل، كتقرب من لاكس دي زابسيس، يعني لي فالور ديال ولا لي زيماج ديال هاد لي بوين اللي كاينين هنا ولا ديال هاد لي نومبر اللي كاينين هنا راه قرا كيغاديين وكيقربوا الزيرو. دونك ما حد اكس كيمشي للموال لانفيني الا ولا كورب راه كيقرب من الصفر. دونك اول نهايه يمكن نستنتجوها انطلاقا من لا كورب هي لا ليميت كون اكس طون فيغ موال لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس، فراه هي زيرو. هي كتبان لكم هنايا راه هي زيرو. اكس الا مشى للموال لانفيني هذا راه غادي يبقى جاي كيقرب محور الافاصيل ومع عمرو غادي يقيس محور الافاصيل. دونك نشوفوا لا دوزيام ليميت دابا كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني، يعني خصنا نشوفوا هاد البلاصه اللي هنا كون اكس طون فيغ بلوس انفيني يعني الاعداد الموجبين واللي كبار بزاف. دونك ما حد اكس كي كبار بزاف طون فيغ بلوس انفيني كنلاحظوا ان ليكسبونونسيال يبقى غادي طالع، دونك يبقى غادي طالع يعني حتى هما لي فالور غيبقاو غاديين طون فيغ بلوس لانفيني. دونك لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس انفيني دو اكسبونونسيال اكس هي ايضا بلوس لانفيني. دونك هاد لي دو ليميت مهمين بزاف، وهادو يمكن لنا نعرفوهم فقط انطلاقا من التمثيل ميبياني. دابا اش غادي غنشوفوا لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس انفيني ديال اكسبونونسيال اكس سور اكس. هنا كتلاحظ ان هاد البرونش بارابوليك غادي مع لاكس ديزوردوني، يعني ديريجي فيغ لاكس ديزوردوني. كان هاد لا برونش بارابوليك ديريجي فيغ لاكس ديزوردوني، فهذا يعني ان لا ليميت دو اف دو اكس سور اكس ايغال ا لانفيني. دونك هنايا شنو هي اف دو اكس؟ هي اكسبونونسيال اكس سور اكس. دونك لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس انفيني ديال اكسبونونسيال اكس سور اكس هي بلوس انفيني. دونك هاد الثلاثه لي ليميت راه مهمين بزاف، وغنزيدهم واحد ليميت اخرى اللي هي فقط الا درنا واحد الشونجمون دو فاريابل غنلقاو لا ليميت كون اكس طون فيغ موال لانفيني ديال اكس اكسبونونسيال اكس هي زيرو. هنا ليكسبونونسيال هو اللي كيغلب، بحال درنا اكسبونونسيال ديال اكس كون اكس طون فيغ موال لانفيني هادي الا مشى اكس موال لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس هي زيرو، بحال هاد ليكسبونونسيال هو اللي كيغلب اكس. هنا ايضا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس انفيني ديال ليكسبونونسيال اكس ها هي الفوقانيه هي بلوس انفيني، دونك هنا ايضا هي بلوس لانفيني. دونك هاد لي ليميت فوندامونتال راه مهمين بزاف، وهادو بطبيعه الحال اي تمرين كتلقاه كيتبازا على هادشي. اذا نمروا لواحد ليكزيرسيس. دونك كالكولي لي ليميت سويفونت. دونك حاول توقف شويه لا فيديو ومن بعد فكر واحد شويه في هذا ليكزيرسيس، هو اكزيرسيس دابليكاسيون ديريكت، ومن بعد كمل لا فيديو باش تشوف الحل ان شاء الله. اذا بالنسبه للسوليسيون ديال هذا ليكزيرسيس دونك نبداو باول ليميت. دونك لا ليميت كون اكس طون فيغ موال لانفيني ديال 3x موان 2 فوا اكسبونونسيال اكس. دونك اول حاجه كنديروها هي التعويض المباشر. دونك الى عوضنا اكس طون فيغ موال لانفيني، دونك اكس طون فيغ موال لانفيني الى ضربناها في 3 تعطينا موال لانفيني، الى نقصنا منها 2 تعطينا موال لانفيني. دونك هنايا عندي موال لانفيني مزيان. اكسبونونسيال اكس سي اكس طون فيغ موال لانفيني دونك شفناها في الخاصيه السابقه هي زيرو. دونك كنعطيو عليها دائما بهكا ليكسبونونسيال على هاد الشكل. الا مشى اكس موال لانفيني يعني كنهضر على هاد الجهه هادي، الا مشى اكس موال لانفيني هنا هذا ملي كنقول اكس كنشوف محور الافاصيل، وملي كنهضر على اف دو اكس ولا اكسبونونسيال اكس كنشوف محور الاراتيف. دابا اكس الا جا موال لانفيني هما هادو لي فالور، هنا كاين موان 0 موان 2 موان 3 اكسيتيرا. دونك موال لانفيني هما هادو اللي كاينين في هاد الجهه كاع اللي من هنا. دونك الا جا موال لانفيني الصوره مثلا تاع هاد العدد شحال كتساوي؟ ها انت الا بديتي تحسب الصوره كدير الاسقاط غتلقاه هنا. الا زدت بعاد دونك هذا واحد اللي كنبعد ولا كيقرب، دونك عاوتاني نحسب الصوره ديال هذا ها هو جا كيقرب هنايا.
نحسب الصوره ديال هذا جا كيقرب هنا، اذا فين كيقربوا الزيرو. دونك ما حد اكس كيجي موال لانفيني الا الصور ديالو ديال الاعداد اللي كيمشيو للموال لانفيني، الصور ديالهم كيقربوا من هذا النومبر اللي هو زيرو. دونك هاد لا ليميت كون اكس طون فيغ موال لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس هي زيرو. وهنا العمليه اللي عندي دونك هذه زيرو، العمليه اللي عندي هي الضرب. موال لانفيني فوا زيرو فورم انديتيرميني. دونك اون جينيرال لي فورم انديتيرميني هما l'infini fois 0, l'infini sur l'infini, ثم أيضا plus l'infini moins l'infini، يعني المجموع ديالهم، وأخيرا 0 على 0. هادو هما لي فورم انديتيرميني. دونك هنايا l'infini fois 0، هاهي l'infini fois 0 فورم انديتيرميني. دونك خاصني شي طريقة باش نجاوب، خاصني شي طريقة بصح هادو خاطر على الدور. هنايا فقط نديرو النشر. دونك إيكال لا ليميت كون إكس طون فيغ موان لانفيني إلى نشرت 3x exponentielle x moins 2 exponentielle x moins 2 exponentielle x. دونك x طون فيغ موان لانفيني قلنا ديال exponentielle x هي 0، دونك هادي 0. وهاد اكس اكسبونونسيال اكس تا هي شفناها في الخاصيه السابقه هي زيرو، الخاصيه السابقه هي زيرو. دونك زيرو فوا 3 زيرو موان 2 فوا، دونك في الاخير عطيني زيرو. دونك الا بغيت نعطي التعليل غنكتب كار لا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اكس اكسبونونسيال اكس هي زيرو، اي لا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو ديال موان لانفيني عفوا ديال هذه اكسبونونسيال اكس هي ايضا زيرو. دونك هذه بالنسبه لا بروميير ليميت. دونك لا دوزيام ليميت، لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس انفيني ديال اكسبونونسيال اكس موان 3 سور اكس. دائما كيف ما قلت لكم اول حاجه كنديرو فهي التعويض المباشر. دونك هنا جينا نعوضو مباشره على اش نحصل اكسبونونسيال اكس كون اكس طون فيغ بلوس انفيني. ها هو لكم وشوف معايا مزيان، إلا مشى إكس بلوس لانفيني واش كنهضر على هنا؟ إلا هنا إكس جاي موال لانفيني بلوس لانفيني هما هادو لي فالور اللي هما كبار، غيكونو كبار بزاف. دونك هنايا ما حديتها كبار، إلا بغيت صورت هاد العدد ها هي، إلا زدت كبار هنايا خصني نطول هذا الصورة تاع هذا هو الفوق. إذا فين غادي نصور؟ ما حد إكس غيمشي بلوس لانفيني هنايا، الصور ديالهم طالعين يعني جايين هنايا، غيبقى ما حدي كنكبر اكس الا الصوره غتجي طالعه الفوق. دونك حتى هي غطون فيغي بلوس انفيني. دونك هادي الا مشى اكس بلوس انفيني ليكسبونونسيال غتمشي بلوس انفيني، الا حيدت منها 3 غتبقى بلوس لانفيني. والتحت اكس طون فيغ بلوس انفيني يعني تالي عندي بلوس انفيني. لانفيني على لانفيني فورم انديتيرميني، هاهي لانفيني على لانفيني فورم انديتيرميني. دونك هنايا عندي فورم انديتيرميني. دونك خاصني ايضا شي طريقه. دونك هنايا فقط نفرق تولي اكسبونونسيال اكس سور اكس موان 3 سور اكس. دونك لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس انفيني اكسبونونسيال اكس سور اكس موان 3 سور اكس. دونك دابا إلا عوضنا اكسبونونسيال اكس سور اكس انطلاقا من الخاصيه السابقه فراه قلنا هي بلوس انفيني، هادي بلوس انفيني. هادو من لي ليميت فوندامونتال اللي خصنا نكونو كنعرفو. وهنا 3 مقسوم على اكس، اكس كيمشي بلوس انفيني، 3 مقسوم على بلوس انفيني هي 0، دونك هادي تعطيني 0. دونك بلوس انفيني إلا حيدت منها 0، بلوس انفيني إلا حيدت منها 0 بقى عندي بلوس انفيني. دونك غنجي هنا نعطي التعليل كار لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس انفيني ديال اكسبونونسيال اكس سور اكس ايكال بلوس انفيني اي لا ليميت كون x tend vers plus l'infini ديال 3 sur x égale à 0. دونك ما كنكتبش هنا بلوس انفيني موان 0، لكن نعطي النتيجه النهائيه ونعطي التعليل. هذه هي بلوس انفيني وهذه هي 0، دونك هاد لا ليميت هي بلوس انفيني. مزيان. دونك نمرو للثالثه. دونك لا ليميت كون x tend vers l'infini بلوس l'infini ديال 3x موان 2. دونك هنايا نجيو نديرو التعويض كيف ما قلنا. اول حاجه دائما هي كنعوض. دونك 3 في بلوس انفيني حيت اكس طون فيغ بلوس انفيني، 3 فوا بلوس انفيني هي بلوس انفيني، عدد موجب الا ضربناه في بلوس انفيني يبقى لي بلوس انفيني.
اكس طون بلوس انفيني ديال الاكسبونونسيال. إلا مشى اكس بلوس انفيني ديال الاكسبونونسيال قلنا أيضا هي بلوس انفيني، هي بلوس لانفيني. دونك هذه أيضا بلوس لانفيني، ولكن مع هاد الموان بتولي عندي موان لانفيني. دونك هذه هنا هي موان لانفيني، بلوس لانفيني موان لانفيني. هاي بلوس لانفيني موان لانفيني فورم انديتيرميني. ماشي الضرب ديالهم، كون كان الضرب ديالهم ماشي مشكل، ولكن المجموع ديالهم مشكل. دونك هنايا بلوس لانفيني موان لانفيني فورم انديتيرميني. دونك خاصها هادي شي طريقة. دابا شنو غادي نديرو هنايا؟ دونك إما نعمل ولا شوف شنو غادي دير. دونك نعملو بإكس أسهل حاجة، إكس طون بلوس لانفيني. إلا عملت بإكس تابع واحد القضية نقولها لكم في التعمير، لأن الأغلبية بلي الناس بزاف تيخطئو في التعمير، ولا خطأتي في التعمير راه غادي يمشيو ليك النقاط بزاف في الامتحان الوطني. دونك اللي نردو ليه البال مزيان، إلا تبعتي هاد الطريقة راه ما عمرك باقي غادي تغلط في التعمير. أي عدد عملت به، أي عدد عملت به كنجي كنقسم عليه هنا، غنشد هذا نقسمو على هذا، وغنشد هذا نقسمو على هذا. دونك أول حاجة اش غادي ندير؟ غنشد 3 إكس ها هي، غنقسمها على العدد اللي عملت به هو شحال؟ هو إكس. إلا اختزلت بإكس شحال يبقى ليا؟ غتبقى ليا 3. عاوتاني غنشد هذا ونقسمو على العدد اللي عملت به، شحال غتبقى ليا؟ يعني إكسبونونسيال إكس مقسوم على إكس. ما فاهمين تختزل. إلا تبعت هاد الطريقة ما عمرني نخطأ. باش نتأكد نعاود نشرح. إكس في 3 هي 3 إكس ها هي، إكس في إكسبونونسيال إكس على إكس، نختزل إكس مع إكس تبقى ليا إكسبونونسيال إكس، وكنتأكد أن التعمير عندي صحيح. دونك أي عدد عملت به كل واحد فيهم كنقسم على داك العدد باش عملت، ما عمرك غادي تغلط في التعمير. دونك نكملو الجواب. دونك هنايا شنو قلنا؟ لا ليميت كون إكس طون فيغ بلوس انفيني. دابا نجيو نديرو التعويض. هادي طون فيغ بلوس انفيني ها هي. هنا شنو العملية اللي عندي؟ عندي الضرب، هي نقطة الضرب. نشوف واش عندي الوسط هنا. هادي 3 مزيان، إكسبونونسيال إكس على إكس. إلا مشى إكس بلوس انفيني شفناها هي بلوس انفيني. ها هو عندك برونش بارابوليك ديريجي فيغ لاكس ديزوردوني. هاد لاكس ديزوردوني طالع وهذا غادي معاه، يعني غادي معاه نفس لاكس ديزوردوني، يعني إكسبونونسيال إكس على إكس هي بلوس انفيني. دونك هادي بلوس انفيني مع هاد الموان هي موان لانفيني. إلا زدناها 3 هي موان لانفيني. دابا بلوس انفيني مضروبة في موان لانفيني. عندك شي واحد يقول لي هي هادي، ماشي هي هادي، راه المجموع ديالهم، وهذا الضرب ديالهم. هادي بلوس انفيني مضروبة في موان لانفيني، الضرب ديالهم هو موان ناقص في الزائد راه هي ناقص. دونك هي موان لانفيني. ونمسح هادشي اللي عندي هنا، وتنجي كنعطي التحليل كنقول علاش. دونك هادي مبقاش. دونك كار لا ليميت كون إكس طون فيغ بلوس انفيني ديال إكس هي بلوس انفيني، اي ديال هاد الأولى هادي قلنا هي بلوس انفيني، وديال الثانية لا ليميت كون إكس طون فيغ بلوس انفيني ديال إكسبونونسيال ديال 3 موان إكسبونونسيال إكس سور إكس إيكال موان لانفيني. إلا خديتهاش هادي كتساوي بلوس، ولا تكتبها كار لا ليميت ديال إكسبونونسيال إكس سور إكس هي بلوس انفيني مع هاد الموان تعطيك موان لانفيني. مزيان. دونك نمرو للكاتخيام ليميت. دونك لا ليميت كون إكس طون فيغ موان لانفيني ديال إكسبونونسيال إكس موان 2 سور 2 إكسبونونسيال إكس موان 0. دونك أول حاجة دائما هي التعويض. حيت علاش نقول لكم أول حاجة هي التعويض؟ أنا انسيستي عليها لحقاش بعض الخطرات تيكون غير التعويض قاضي الغرض، وحنايا كنبقاو نعملو ونضرب في المرافق وما عرفتش نخربق، وتنولي كنصعبها على راسي وكيضيع عليا الوقت، وفي الاخير تنخرج نقول الامتحان راه طويل. هو ما طويلش، غير انا اللي ما عرفتش كيفاش نجاري الوقت ديالي. دونك هنا نعطيو التعويض. بحال هادي راه التعويض راه مخرجنا فيها، ما غادي نعملو ما غادي نديرو والو. إكس طون فيغ موان لانفيني ديال إكسبونونسيال إكس. إكس طون فيغ موان لانفيني ديال إكسبونونسيال جاي يقرب من لاكس دي زابسيس، يعني لا ليميت إيكال زيرو. دونك هذا زيرو، هذا زيرو، 3 في 0 راه هي 0. بيبقى ليا فوق شحال؟ بتبقى ليا موان 2. دونك الفوق هنايا عندي موان 2. دونك هي 0 موان 2، نكتبوها 0 موان 2. لتحت إكس طون فيغ موان لانفيني ديال إكسبونونسيال إكس حتى هي 0 إلا ضربناها في 2 بتبقى 0 ناقص 1. إذا هي 0 ناقص 1. إذا مباشرة غتعطينا هي ناقص 2 على ناقص 1.
اللي هي جوج على واحد اللي هي 2. دونك هاد لا ليميت إيكال 2 كار أشنو خدمت هنا؟ لا ليميت كون إكس تنفيغ موان لانفيني ديال إكسبونونسيال إكس راه هي 0. دونك ندوزو لا ديرنيير ليميت لا ليميت كون إكس. دونك راه نفس لا ليميت بحالها. فين كاين الاختلاف؟ غير هنايا خدامين في إكس تنفيغ بلوس موان لانفيني وهنايا قلبناها بلوس لانفيني. ونشوفو هنا واش غادي يخرجنا التعويض. غادي نعوضو إلا مشى إكس بلوس انفيني ديال إكسبونونسيال إكس، مشى إكس بلوس انفيني من هاد الجهة ديال إكسبونونسيال غتمشي بلوس انفيني. دابا هادي غادي بلوس انفيني، إلا نقصنا منها جوج غتبقى بلوس انفيني. دونك الفوق عندي بلوس انفيني. لتحت إكسبونونسيال إكس غتمشي بلوس انفيني أيضا، ضربناها في جوج تبقى بلوس انفيني، نقصنا منها واحد ما غادي تغير فيها والو تبقى بلوس انفيني. دونك في الأخير هنا عطاتني لانفيني على لانفيني فورم انديتيرميني. دونك هنا خرجت لنا الفورم انديتيرميني ماشي بحال الاولى خرجت بالتعويض المباشر. دونك هنا خاصني شي طريقه. دونك نجيو نديرو ايكال اكس تنفيغ بلوس لانفيني. دونك ديالاش دار هنا نحاول نعمل بالاكسبونونسيال الفوق ونعمل بالاكسبونونسيال لتحت ونختزل بهم. دونك نعمل بالاكسبونونسيال الفوق ونعمل بالاكسبونونسيال لتحت ومن بعد ندير الاختزال. الا عملت بالاكسبونونسيال اشنو قلنا اي عدد عملت به فراه كنقسم عليه باش ما نتلفش. عملت بالاكسبونونسيال غنشد هذا نقسمو على الاكسبونونسيال ونشد هذا نقسمو على الاكسبونونسيال. الا شديت هذا اللي هو 3 اكسبونونسيال اكس وقسمته على اكسبونونسيال اكس غتمشي تبقى لي 3. وإلا شديت هذا وقسمته على الاكسبونونسيال تبقى لي 2 على الاكسبونونسيال. نفس الشيء هنايا غتبقى لي 2 وهنا تبقى لي 1 على الاكسبونونسيال. اش بقى لي؟ دابا نجي ندير التعويض ديالي. قبل ما نعمل التعويض غادي نختزل. دونك شحال تبقى لي؟ ايكال لا ليميت كون إكس تنفيغ بلوس لانفيني ديالاش ديال 3 موان 2 sur exponentielle x 2 moins 1 sur exponentielle x. دابا نجيو نديرو التعويض x تنفيغ بلوس لانفيني ديال ليكسبونونسيال. دونك هادي إلا مشى x بلوس لانفيني ليكسبونونسيال تاعو بلوس لانفيني، هذا بلوس لانفيني ولكن واحد مقسوم على بلوس لانفيني. إلا شديتي واحد وقسمتيها على واحد العدد اللي هو كبير تعطيك 0.0. دونك هي 0. دونك هنايا عندي 0 وهنا 2 على لانفيني حتى هي عندي 0. غتبقى لي 3 ناقص 0 على 2 ناقص 0. دونك 3 ناقص 0 على 2 ناقص 0 اللي هي 3 على 2. علاش؟ كار لا ليميت كون إكس تنفيغ بلوس لانفيني ديال إكسبونونسيال إكس هي بلوس لانفيني. هذا اش بيعطيني؟ هذا بيعطيني أن لا ليميت كون إكس تنفيغ بلوس لانفيني ديال 2 sur إكسبونونسيال هي 0 اي لا ليميت ديال 1 sur إكسبونونسيال حتى هي 0. دونك طيب تعاود تكتبها. دونك هادشي اللي عندنا في هاد التمرين. دونك نمرو الان لواحد البروبريتي واحده اخرى. دونك هاد لا بروبريتي اش كتقول لنا لا ليميت كون إكس تنفيغ موان لانفيني ديال إكس على بويسونس ان إكسبونونسيال إكس هي 0 كيل كو سوا ان ابارتيان ان ايتوال. حنا ديجا شفنا إكس إكسبونونسيال إكس هي 0. دابا واخا تكون عندك إكس على بويسونس ان سوا إكس كاري ولا إكس على بويسونس 3 إكس على بويسونس 5 مضروبه في إكسبونونسيال إكس فدائما كتبقى هي 0. ثم شفنا ايضا حنايا شفنا إكسبونونسيال إكس سور إكس هي اللي شفنا سابقا. دابا واخا نشوفو إكسبونونسيال إكس سور إكس على بويسونس ان كيل كو سوا ان appartient à n étoile راه هي بلوس انفيني lorsque x تنفيغ بلوس انفيني. زعما سوا اكسبونونسيال على x على x ولا اكسبونونسيال x على x كاري ولا اكسبونونسيال x على x على بويسونس 3 اكسيتيرا. دونك كلهم غيعطيونا بلوس لانفيني. دونك هنا غادي نديرو واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون. حاول تفكر فيه شي شويه ونشوفو لا سوليسيون. دونك نمرو السوليسيون ديال هاد ليكزيرسيس. دونك عندي لا ليميت كون إكس تنفيغ بلوس انفيني ديال إكسبونونسيال إكس موان 3 sur إكس على بويسونس 4. دونك غادي نتعاملو معاها ايضا بنفس الشيء. دونك نفرقو. دونك لا ليميت كون إكس تنفيغ بلوس انفيني نقسمو هادي تولي إكسبونونسيال إكس sur إكس على بويسونس 4 موان 3 sur إكس على بويسونس 4. هادي شناهي لا ليميت ديال إكسبونونسيال إكس sur إكس على بويسونس 4 d'après la propriété précédente. حنا عندنا إكس على بويسونس n en général كتعطينا هي بلوس لانفيني. دونك هادي بلوس لانفيني هادي بلوس لانفيني
وهنا 3 على بلس انفيني إلا مشى إكس بلس انفيني إكس على بويسونس 4 غتمشي بلس انفيني 3 سور بلس انفيني هي 0 دونك شحال غيبقى في الأخير بلس انفيني موان 0 اللي هي بلس انفيني علاش كار لا ليميت كون إكس تون فيغ بلس انفيني ديال إكسبونسيال إكس سور إكس على بويسونس 4 هي بلس انفيني et la limite quand x tend vers plus l'infini de 3 sur x à la puissance 4 هي 0 هذه جبناها في القانون الخاصية السابقة اون جينيرال عندنا x على puissance n ندوزو للثانية هنا نسيت ما قلت لكم في الأول على درنا التعويض المباشر غنلقاو الانفيني على الانفيني فورم انديتيرميني دونك هنايا بالنسبة للثانية هنا إلا درنا التعويض المباشر هذه سي فونكسيون هذه اللي بين قوسين سي اون فونكسيون بولينوميال وعندي لا ليميت في الانفيني ديال هاد لا فونكسيون اللي هي بولينوميال دونك غناخذ المونوم لو بلو او دوغري ناخذ الحد الاعلى درجه شكون هو الحد الاعلى درجه هو اكس اس 3 دونك يكفي ناخذ اكس اس 3 دونك اكس تنفيغ موال الانفيني ديال اكس على بويسونس 3 راه هي موال الانفيني دونك هادشي كامل غيمشي لموال الانفيني هذه الا مشى اكس موال الانفيني ديال اكسبونونسيال اكس هي اللي قلت لكم على هذا الشكل إكس تنفيغ موال الانفيني ديال إكسبونونسيال راه هي 0 دونك هادي 0 في الانفيني هنا الضرب بيناتهم 0 في الانفيني فورم انديتيرميني دونك مغاديش تخرج بشكل مباشر دونك هنا نجيو نديرو إيكال لا ليميت كون إكس تنفيغ موال الانفيني نديرو النشر إكس على بويسونس 3 exponentielle x moins x au carré exponentielle x plus 1 fois exponentielle x et plus exponentielle x. Donc ça égale à شحال هذه x à la puissance n exponentielle x quand x tend vers moins l'infini d'après la propriété précédente راه هي 0. Donc هنايا عطينا 0 هذا يعطينا 0 وهذه حتى هي نفسها 0 وهذه ايضا 0 دونك في الاخير هي 0 car la limite quand x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance n exponentielle x هي 0 في هذه الحالة n كيساوي 3 وفي هذه الحالة n كيساوي 2 وهذه ديجا كنعرفوها إلا مشى لموال l'infini راه هي 0 دونك ندوزو للفقرة الأخرى la dérivée de la fonction exponentielle n'est plus rien donc propriété alors la fonction exponentielle x est dérivable sur R et on a دونك بالنسبه للاكسبونونسيال بريم ولا لا ديريفي ديال الاكسبونونسيال هي اسهل ما يكون علاش حيت لا ديريفي ديال الاكسبونونسيال هي نفسه هناتنا دونك اكسبونونسيال اكس بريم هي اكسبونونسيال اكس هذه اسهلهم دونك هنا نعطي واحد الريزولطا هاد الريزولطا تعطيني واحد لا ليميت وحده اخرى دونك حنايا لا فونكسيون x vers exponentielle x est dérivable en 0 علاش dérivable en 0 حيت قلنا الفوق انها dérivable sur r يعني dérivable en tout point de r دونك هنايا en particulier راه dérivable en 0 واش هنايا exponentielle prime de 0 الا شدينا exponentielle prime de 0 تبقى هي exponentielle 0 لان قلنا الديريفي ديال الاكسبونونسيال راه هي نفسها وشحال هو exponentielle 0 exponentielle 0 كنعرفوه هو 1 d'autre part D'autre part, on a l'exponentielle prime de 0. Donc, c'est f prime de 0 en général. En général, f prime de 0, il y a la limite quand x tend vers 0. Il y a f prime de x moins f de 0 sur x moins 0. Je sais qu'on a fait. السنة الماضية أيضا هذا الساعة هذه en général. Donc, هنا عوضنا f بالexponentielle. شنو يبقى ليا؟ exponentielle prime de 0 هي la limite quand x tend vers 0 ديالاش قلنا f de x يعني exponentielle x moins f de 0 يعني exponentielle 0 sur x moins 0 donc في الأخير تبقى لي شنو exponentielle x هي exponentielle x exponentielle 0 هي 1 و x moins 0 هي x donc انطلاقا من هاد exponentielle prime de 0 هي 1 و exponentielle prime de 0 هي la limite دونك غادي نستنتجو ان هاد لا ليميت كتساوي هاد لو نومبر هذا اللي هنا يعني لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 ديال اكسبونونسيال اكس موان 1 سور اكس ايكالا 1 كنهار على شي واحد ثاني ايكالا 1 دونك هادي
حتى هي غتولي عندنا من بين لي ليميت فوندامونتال اكسبونونسيال اكس موان 1 سور اكس ايكال. دونك هاد لي ليميت خاصك تحفظهم. وباش كنحفظهم بكثرة التمارين. الا درتي التمارين بزاف غيجيوك لي ليميت ساهلين وغادي تضبطهم، ما غاديش تعيي معاهم راسك. دونك كثرة لي زيكزيرسيس هما اللي كيخليوك تضبط الكونتوني ديال الكور ديالك. إذا هنايا نمروا لواحد الاكزيرسيس دابليكاسيون. دونك كالكولي لا ليميت quand x tend vers 0 exponentielle x moins x على 3 moins 1 sur x وتطبق فيها هاد لا ليميت. دونك نشوفوا السوليسيون ديال هاد ليكزيرسيس. دونك هنايا هادي واحد لابليكاسيون اللي هو ساهل ما فيهش حاجه. دونك لي زابليكاسيون كنحاولوا نعطيهم ساهلين باش اولا نضبطوا فقط البروبريتي. دونك هنايا هي لا ليميت quand x tend vers 0. دونك هنا يمكن نعزل اكسبونونسيال اكس موان 1 سور اكس بوحدها وتبقى لي موان اكس على بويسونس 3 سور اكس. ثم هي لا ليميت كون اكس طون فيغ 0. هذه نخليها لأنها ديجا عرفتها انطلاقا من الخاصية السابقة. وهذه اكس على بويسونس 3 سور اكس إلا اختزلت بواحد اكس هذه راه بحال قلتي هي اكس كاري. دونك إلا اختزلنا باكس اش بيبقى لنا؟ بتبقى لنا فوق موان اكس على بويسونس 2. دونك نجيو نعوضو. هذه هي شحال انطلاقا من الخاصية السابقة. هذه هي 1. هذه هي 1. ها هي. وإلا مشى اكس 0 اكس كاري حتى هي غتمشي 0 وكاري راه هو 0. دونك في الأخير هي 1. دونك هاد لا ليميت إيكال 1. دونك نمروا الآن لا ديريفي دو لا فونكسيون اكسبونونسيال u de x. ماشي اكسبونونسيال x ولكن اكسبونونسيال شي فونكسيون. باغ اكزومبل اكسبونونسيال x كاري، اكسبونونسيال x على بويسونس 3 بلس 1 اكسيتيرا. دونك اشنو كنديرو في هاد لا ليميت فهاد لا ديريفي عفوا. دونك سهله. دونك si i est une fonction dérivable sur un intervalle i alors la fonction exponentielle i de x est dérivable sur i. دونك باش تكون هاد لا فونكسيون exponentielle i de x dérivable خاص فقط هاد لا فونكسيون اللي الفوق تكون dérivable. دونك اي اون دونك exponentielle i de x بريم اشنو كنديرو؟ دونك كناخدو هاد لا فونكسيون اللي الفوق كنديرو لها بريم يعني لا ديريفي ديالها فوا exponentielle نطبقوها على i de x. هاد exponentielle i de x ها هي مكتوبه هنا. فقط هنايا كنزيدو هاد لا ديريفي ديال u prime de x. دونك هنا نعطيو واحد ليكزيرسيس حاولوا تفكروا فيه. Donc déterminer la dérivée de chacune des fonctions suivantes. Donc هنايا نشوفوا la dérivée ديال la fonction الأولى اللي هي f de x égale exponentielle x carré plus 1. Donc أول حاجة quel que soit x appartient à h. خصنا ناخدو الدومين دو dérivabilité. هاد la fonction اللي الفوق اللي هي x carré plus 1 c'est une fonction polynomiale. هذه بوحدها اللي فوق x carré plus 1 c'est une fonction polynomiale donc dérivable sur r et par suite la fonction exponentielle x carré plus 1 est dérivable sur r. Donc quel que soit x appartient à r f prime de x هي هذه كاملها prime exponentielle x carré plus 1 le tout prime. دونك هنايا غادي نطبق بطبيعة الحال البروبريتي اللي عندي اكسبونونسيال اي دو اكس بريم راه هي اي بريم دو اكس فوا اكسبونونسيال اي دو اكس. دونك شكون اللي كيلعب ليا الدور ديال اي؟ ها هي اللي كتلعب ليا الدور ديال اي. هذه كتلعب ليا الدور ديال اي دو اكس كلها هي اكس كاري بلس 1. دونك اش غادي ندير؟ كنهبط اي بريم يعني غنهبط هذه اكس كاري بلس 1 ولكن اش كندير لها؟ كندير لها بريم فوا اكسبونونسيال ديال اي دو اكس يعني فوا اكسبونونسيال ديال هادشي. دونك تطبيق مباشر للخاصية تنشدو هادي بريم فوا اكسبونونسيال اي دو اكس. دونك ايكال اكس كاري بريم. هنا عندي المجموع دونك نشد هادي بريم بلس هادي بريم. اكس كاري بريم هي 2 اكس وواحد بريم هو 0 لأن أي كونستونت إلا درنا لها هاد ديريفي راه هي 0. دونك غتبقى لي هنا 2 اكس فوا اكسبونونسيال اكس كاري بلس 1. دونك هذا تطبيق مباشر سهل. Donc ندوزو للثانية quel que soit x appartient. نشوف الدومين دو ديريفابيليتي هو عطاونا غالبا في الامتحان الوطني تعطيوك مونطري كو كيل كو سوا اكس ابارتيان ولكن نفترضوا انهم ما عطاوناش. دونك اش كنجي كنشوف هادو بعدا هاد لا فونكسيون الاولى هادي ناخدو هاد اكس هادي ديريفابل سور ار على كل شيء حيت بولينوميال ولكن
الان فين ديريفابل في 0 بلس لانفيني. هذه على اخ كامله ما عنديش مشكل، ولكن هذه غير على 0 بلس انفيني. دونك الضرب ديالهم غيكون ديريفابل على الصغير فيهم اللي هو 0 بلس لانفيني. دونك هادشي ديريفابل سور 0 بلس لانفيني. لا دخلنا بالاكسبونونسيال غتبقى ديريفابل سور 0 بلس لانفيني. دونك غناخد غير لانترفال 0 بلس، ميمكنش نكتب عدد سالب وسط الان. دونك ديريفابل سور 0 بلس لانفيني. دونك شنو هي اف بريم دو اكس؟ سي اكسبونونسيال اكس ln اكس بريم. غادي دونك اف بريم دو اكس ايكال دونك نفس الشيء. دابا اللي كتلعب ليا الدور ديال اي هي ديال الفوق اكس ln اكس. دونك يو بريم دو اكس سيتادير اكس ln اكس بريم فوا اكسبونونسيال اكس ln اكس. دابا تيبقى خصني نحسب هذه البريم. هنا زدنا واحد شويه على هذه. فاش زدناها الا كنحسب هذه البريم ردوا البال. راه كاين اللي كيرتكب واحد الخطا. اش كيدير؟ كيجي واش كياخذ هذه البريم كيقول لي واحد، وكياخذ هذه البريم كيقول لي 1 سور اكس. هذا خطا. علاش خطا؟ لان هنا عندي الضرب ما كنتعاملش معاه بهذه البريم مضروبه في هذه البريم. لا خصني نخدم الخاصيه اللي ديال الضرب. واش كتقول لي؟ كتقول لي اف فوا جي بريم راه هي اف بريم فوا جي بلس اف فوا جي بريم. يعني لا ديريفي ديال الاولى مضروبه في الثانيه بلس الاولى مضروبه في لا ديريفي ديال الثانيه. دونك هادشي اللي غادي نديرو هنا. الاولى لا ديريفي ديال الاولى سيتادير اكس بريم فوا الثانيه اللي هي ln دو اكس. ندير القوس هذا القوس الاولاني وعاد نسدو من بعد. ثم بلس الاولى اكس فوا ln بريم دو اكس ثم نضرب اكسبونونسيال اكس ln دو اكس. دونك سا ايكال شنو هي اكس بريم؟ هي 1 فوا ln هو ln بلس اكس فوا شنو هي ln بريم؟ هي 1 سور اكس. ln بريم هي 1 سور اكس. دونك هادشي فوا اكسبونونسيال اكس ln دو اكس. دونك ايكال ا ln دو اكس اكس غتسامبليفي مع اكس يبقى لك بلس 1 فاكتور دو اكسبونونسيال اكس ln فوا اكسبونونسيال اكس ln دو اكس. دونك هذا هو السوليسيون ديال ليكزارسيس. دونك دابا نمرو لا بريميتيف دو لا فونكسيون u بريم اكسبونونسيال u دو اكس. دابا البريميتيف العكس ديال الديريفي. دابا شي حاجه ندير لها بريم ونحصل على هاد لا فونكسيون. دونك هنايا هاد لا فونكسيون si u est une fonction dérivable sur un intervalle i, alors les primitives de la fonction u prime exponentielle u de x sur i sont les fonctions. Donc شي حاجه ندير لها بريم وتعطيني هاد u prime fois exponentielle u de x هي اللي شفناها في الخاصيه السابقه. دونك هي exponentielle u de x plus c. حيت الا جديتي هذه ودرتي لها بريم غتعطيك هذه اللي الفوق اللي هي u prime exponentielle u de x. بطبيعه الحال سي une constante appartenant à r. دونك هنا نعطيو اكزرسيس دابليكاسيون. دونك هذه ساهله تبان لك u بريم اكسبونونسيال u دو x راه لا فونكسيون بريميتيف ديالها او بيان لي فونكسيون بريميتيف ديالها راه هما لي فونكسيون اللي كيتكتبوا على الشكل اكسبونونسيال u دو x بلس c. دونك نعطيو اكزرسيس دابليكاسيون حاول تفكر فيه ومن بعد شوف لا سوليسيون. دونك نشوفو السوليسيون ديال هاد ليكزارسيس. دونك عطاونا في الخاصيه البريميتيف ديال اكسبونونسيال ديال u بريم اكسبونونسيال u دو x هي اكسبونونسيال u دو x. علاش؟ حيت الا خديت هذه ودرت ليها لا ديريفي درت ليها بريم غادي نلقى هذه. دونك هاد لا فونكسيون كنسميوها بريميتيف ديالها حيت الا جبتينا هذه ودرنا لها بريم غنلقى هاد لا فونكسيون. دونك هنايا بيت البريميتيف ديال هاد لا فونكسيون. ملي كنقول بريميتيف يعني في الاخير خاصني نلقى شي حاجه ندير ليها بريم ونلقى هذه. هذه البريميتيف. هذه الحاجه اللي مكتوبه الوسط هي اللي كتسمى لا فونكسيون بريميتيف. باش نكتبوا هنايا دونك لي بريميتيف de f sur r هنا عطينا sur r sont les fonctions ونكتبوا شنو هو. دونك اشنو خصني ندير؟ خصني نلقى شي حاجه ندير لها بريم ونطيح في هذه. هذا هو لي بريميتيف. دونك غادي نبداو. دونك هنايا كوسينوس اكس باش نعرفوا واحد القضيه بعدا. هنا كيكون عندي كوس، هنا سين، هنا موان الكوس، هنا موان سين. الا قلت لا ديريفي يعني بريم كنمشيو في هاد المنحى.
يعني سينوس بريم هي كوس، كوس سينوس بريم هي موان سين، موان سين بريم هي موان كوس، موان كوس بريم هي سين بريم. كنمشيو فهاد المنحة. ولكن إلا قلت البريميتيف كنمشي العكس. إلا قلت البريميتيف ديال الكوس راه هي سين، بريميتيف ديال سين راه هي هادي، البريميتيف ديال هادي هي هادي إلى آخره. دونك هنايا إلا لاحظتي الكوسينوس راه هي سينوس بريم، إلا شديت سينوس ودرت لها بريم يعني غنجي هنا هي كوسينوس. دونك يمكن نعوض الكوس وندير لها هي سينوس بريم دو إكس إكسبونونسيال سينوس إكس. علاش درت هاد القضية هادي؟ باش نكتبها على هاد الشكل أو بريم إكسبونونسيال أو، أو هنايا إكسبونونسيال أو، أو هنايا هي سينوس. دونك هنايا خصني نحاول نخرج سينوس بريم، هي هادي نيت راه هي الكوس. دونك هي سينوس بريم فوا إكسبونونسيال سينوس إكس. شناهي لي بريميتيف ديال هادي؟ دابا هادي كتلعب ليا الدور ديال هي سينوس اللي هي إكسبونونسيال سينوس إكس. إلا شديتي هادي ودرتي ليها لا ديريفي اش غادي تحصل؟ غدير هادي البريمير الأولى ها هي فوا إكسبونونسيال سينوس إكس. دونك إلا شديت هادي درت ليها البريم راه نطيح في هاد لا فونكسيون إف. دونك شنو هما لي بريميتيف دو إف سور إر؟ هنا كيلكو سوا إكس أبارتيون أ إر خدامين في إر. دونك شنو هما لي بريميتيف؟ هما لي فونكسيون اللي كيتكتبوا على شكل إر من إكس فير إكسبونونسيال سينوس إكس بلس une constante avec هاد لا كونستانت سي appartenant à R. إلا زدتي هنايا شي سي أي سي زدتيها راه إلا درتي ليها البريم كتعطيك زيرو دونك كتمشي هنا. دونك هي avec C appartient à R. دونك هادو هما لي فونكسيون primitives de F sur R. ندوزو la deuxième fonction اللي هي exponentielle فين هي g de x égale exponentielle de x moins 2 exponentielle x. مزيان غادي نبدا. دابا في الاول هنايا شكون اللي كتلعب ليا الدور ديال يو؟ في الاول حيت عندي هنا الموان ماشي مشكل ندير البريميتيف ديال هادي ونعاود ندير البريميتيف ديال بي حيت عندي الموان ولا البليس ما عنديش فيه مشكل. دونك هادي اللي كتلعب ليا الدور ديال يو هي هادي هي 2 اكس. اش خاصني نلقى الا كانت اكسبونونسيال 2 اكس؟ اش خاصني نلقى هنا؟ خاصني نلقى يو بريم دو اكس. الا شديتي هاد يو بريم دو اكس هي 2 اكس ودرتي لها بريم، الا شديتي 2 اكس ودرتي لها بريم شحال غتعطيك؟ غتعطيك 2. دونك هنايا انا خاصني نلقى واحد 2، ما عنديش انايا 2 هنايا، ما عنديش 2 هنايا. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي نضرب في جوج ونقسم على جوج 1 دومي فوا 2 اكسبونونسيال 2 اكس غنكتبها على هادشي. دونك اجي تلاحظ نديرو حاجه بحال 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 نشد غير هاد لا فونكسيون اكسبونونسيال 2 اكس ونعطي البريميتيف ديالها هي الاولى نكتبها على شكل شي حاجه بريم. دونك قلت هنايا غندير 1 دومي فوا 2 اكسبونونسيال 2 اكس. علاش درت هادشي كامل؟ هادي هي 1 دومي. شنو هي 2 راه هي 2 اكس بريم فوا اكسبونونسيال 2 اكس. دونك هادي كتلعب ليا الدور ديال يو، ها هي يو بريم اكسبونونسيال يو. دونك هي 1 دومي. شنو هي هادي؟ دونك هي يو بريم اكسبونونسيال اي البريميتيف ديالها هي اكسبونونسيال 2 اكس بريم. دونك هي 1 دومي. اخيرا يمكن لك تدخل 1 دومي وسط الاقواس يعني كاين الضرب. دونك البريميتيف ديال اكسبونونسيال 2 اكس هي 1 دومي اكسبونونسيال اكس. وغنعطيك واحد الخاصيه ديريكتومون الا عندك اكسبونونسيال ا اكس بصفه عامه راه البريميتيف ديالها هي 1 سور ا اكسبونونسيال ا اكس. بطبيعه الحال هنا ا ديفيرون دو زيرو. دونك اكسبونونسيال ا اكس البريميتيف ديالها هي 1 سور ا اكسبونونسيال ا اكس. يعني شنو هي البريميتيف ديال اكسبونونسيال 2 اكس في هذه الحاله؟ اكسبونونسيال 2 اكس البريميتيف ديالها هي 1 سور 2 اكسبونونسيال 2 اكس. هي اللي لقينا هنا 1 سور 2 اكسبونونسيال 2 اكس. دونك يمكن نكتبها على شكل 1 دومي اكسبونونسيال 2 اكس موان 2. شنو هي البريميتيف ديال اكسبونونسيال؟ هي نفسها لان انا درت اكسبونونسيال بريم غنطيح في اكسبونونسيال. دونك هنا عندي الموان دونك عندي الحق نجمع كلشي في بريم وحده. دونك 1 دومي اكسبونونسيال 2 اكس موان 2 اكسبونونسيال اكس. دونك شنو هما لي بريميتيف؟ دونك les primitives de f sur R sont les fonctions. Je mets fonction, les fonctions de x vers, je mets donc 1 demi exponentielle de x moins 2 exponentielle x plus une constante avec c appartient à R.
avec C appartient à, donc يمكن نفوز هذا هنا. يمكن تاخذوها كخاصية لي بريميتيف دو، دونك نكتبوها هنا، كنكتبوها هنا كخاصية لي بريميتيف de la fonction min x vers exponentielle à x sans h sont les fonctions de x vers 1 sur a exponentielle à x plus une constante avec c appartient à r. هنا كيسالي الكور ديالنا. اذا نحاول نخلي لكم واحد الاكزيرسيس، واحد مقتطف من واحد الامتحان وطني باش نحاولوا ان شاء الله نديروا ليه السوليسيون ديالو في واحد الفيديو بوحدو. اذا غنخليه لكم في الاخر ديال الفيديو، وايضا غنوضعوا لكم في صندوق الوصف، وان شاء الله حاولوا تفكروا فيه مزيان باش غدا ان شاء الله ولا بعد غدا نبارطاجي معكم لا سوليسيون ديال ليكزيرسيس. والى اللقاء.